السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب. كما شفتوا la vidéo تاع اليوم روتين تحفيزي مليء بالنشاط والحيوية. راح نشارككم مقتطفات من نهاري تاع اليوم، ونشارك معكم مقتطفات من نهار تاع غدوه. كما نقولوا رحت البحر، بغيت نشارك مع خواتاتي. وثاني كانت واحد الاخت قالت لي حنبوك نبغي نبدا الكاطو ونخاف. هذه هي الحاجة اللي تخلينا نرول دائما نقطة الصفر هذيك. الواحد باش يديماري يليق واحد يدفعه، يليق واحد يدفعه باش يكمل. انا راح نشارككم نعطيكم افكار انا كيفاش بديت المشروع تاعي في 4 سنين، والحمد لله يا ربي كنت دايرتها زعاقه لقيت روحي في هذا ال domaine. راح نقول لكم كما قلت لكم افكار وراح نعطيكم انا كيفاش بديت وكيفاش تقدروا تبداو. لهنايا كنت سخفت على les beignets كانوا في قلبي، درتهم في ديك العشية رايحة نشري سلعه، رحت درت les beignets وشربت، كانت في قلبي تاي. لهنا شكون كيفي تبغي تشرب تاي؟ ما تبغيش تشرب كيسان تاع على تاي، تبغي تشرب فيه هادو. المهم كملوا معايا نتوما la vidéo، وفي نفس الوقت راح نحكي لكم انا كيفاش بديت. لهنا كما قلت لكم كنت رحت شريت سلعه، راح تشوفوا يعني مقتطفات كيفاش كنت نوجد بين صوالحي، بين خدمتي وبين صوالحي تاع الدار. سمحوا لي الهضرة راها تروح. المهم انا كيفاش بديت في الاول، والله يا خواتاتي غير بديت بزعاقه. كنت بديت الحق كانوا زوج صحاباتي هما اللي دمروني على هاد الخدمة. خدمي سوسو، ما تقعديش في الدار، خدمي خير من القعاد، خير من القيل والقال، ديري حاجة التهي فيها. قلت لهم علاش لا، رحت درتها غير زعاقه، لقيت روحي c'est vrai، لقيت روحي نبغي هاد الخدمة، وانا ما على باليش باللي نبغي الكاطو، تامنوا ما على باليش باللي نبغي هاد الخدمة. الحاجة الاولى اللي نقول لكم عليها انكم تكونوا تبغوا الخدمة اللي تبغوها، اللي رايحين تخدموها، باش تقدروا تخدموها كما نقولوا بكل حب. الحاجة خاصك تكوني تبغيها باش تخدميها. وثاني انايا ما بديتش ب matériel، ولا بديت ما نكذبش عليكم كانت عندي 500 mille، كنت بعت machine تاع خياطة، رحت شريت هكا شوية les moules ما كانوش عندي، هذا ما كان. هي كل commande تشري بها سلعه، حاجة الباينه في العام الاول ما راحش تلقي فايدتك، راح تشريهم matériel، تشري les moules ما يكونوش عندك باش تخدمي نوع جديد تاع كاطو. وكيفاش الناس عرفتني، بديت ب les groupes. مثلا انا نسكن في تموشنت، بديت نحط في les groupes تاع تموشنت تاع بيع وشراء، حطي كاين بزاف تاع les groupes في الماركات. حاجة الثاني اللي نوصيكم عليها، كاين اللي تقول لي علاش وكيفاش ما تخدميش مع la famille، خاطش اغلبية la famille، مانيش نقول كاع mais اغلبية la famille يبغوا خدمة تاع باطل. خدمي لي بالكريدي، الخدمة تاع الكاطو ما فيهاش الكريدي، خاطش دراهم يجيبوا لك دراهم، دراهمك اللي راح تخدمي بهم كاطو راح يجيبوا لك سلعه، ما يليقش تخدمي بالكريدي. وحاجه واحدة اخرى تاني، خدموا بكل حب ومصداقيه، لخاطر هكا ربي راح يبارك لك في رزقك وفي صحتك وفي كل حاجة، راح كل خطوة راح تخطيها ربي راح يبارك لك فيها. وبالك الميزان دايما زيدوا ديك الحبة ديك الزوج فوق الميزان تاعكم. انا هذه ديما الكاطو اللي يكون عندي تاع الكيلو ديما نزيد ديك الحبة ديك الزوج، باش même ما نبغيش نغلط وانا ما على باليش، زعما مش عن قصد، ما نبغيش نكون غالطه فيها، دايما ندير بالزيادة. تاني حاجة واحدة اخرى كنت راح نقولها لكم، يا ربي يا ربي راحت لي. Publier يوميا، ما تكرهوش، عندك خدمة ما عندكش publier يوميا، تحطي خدمتك صوري. مثلا درك ما كاش اللي ما خدمتش كاطو تاع العيد تاعها تاع الدار، صوري خدمتك. même اذا حطيتي des photos مش تاوعك، صارحي باللي هذه مش خدمتي، تكوني قادرة تخدميها، قولي نقدر نخدمها، ما قادرش ما قادراش. انا نخدم تقريبا كاع الكاطو، عندي كاطو واحد القريوش ما نخدمهش ونعرف نخدمه، بصح ما نخدمهش علاه، عارفه روحي ماشي 100% فيه. شحال من جاتني من commande تاع قريوش تاع عرس وكاع، نقول لهم ما نخدمش، نخدم لداري القريوش بصح les commandes ما نخدمش، خاطرش عارفه روحي مانيش عارفه روحي ماشي خايفة، عارفه روحي ما راحش نمد هذيك الصورة اللي انا باغيتها من جهة الكاطو تاعي، على خاطرش الكاطو تاعي كي خدمة ويدوه كاع اللي داو عاود ولاو عندي، ما كانش اللي هضرت لي في الكاطو تاعي، انا هكا باغية. والكاطو ما فيش وحده تاع انا نعرف كلش. كل يوم نزيدو نتعلموا الكاطو، كل يوم تزيدي تتعلمي. لدرك ومازالني نزيد نتعلم يوميا، ندخل اليوتيوب نشوف نتبع، مازالني نزيد نتعلم. الكاطو ما فيهش وحده finie، وحده ça y est تخدم كلش، كل يوم تخرج حاجة جديده، كل يوم نتعلمه، نزيدو نتعلمه. ان شاء الله نكون فدتكم ولو بالقليل. مازال لي فيديو، نزيدو تعطوني افكار نعطيكم افكار وهي رايحة لهنايا. كما كنتو تشوفوا هذا هو البحر اللي رحنا له، دشنا حنا الاولين، دشنا البحر، زعما حنا موالين البحر. ماما راه يعوم فيه توا. الفيديو راه مقلوب، ما ديروش عليا. هاد الخطرة كنت ديت معايا عزوجي، فوتها خير من الخطرة اللي فاتت. شوف كي نروحو باللمه تفوت غاية، تفوت علامه، ما تحسوش بالوقت كاع، واحد l'ambiance. المرة الجاية ان شاء الله راح تروح معايا حماتي اذا ما كانتش خدامه، حماتي وعزوجي. هاد البحر اول مرة نروح له، جاي في تموشنت، تيقول له شاطئ الورود ولا plage des mouches هكا، انا مانيش غالطه، ما تضحكوش عليا. المهم اول مرة نروح له، شباب بزاف، شباب بزاف، شباب. شكون كيفي تبغي البحر تاع الصباح؟ يكون واحد ال calme، واحد البرودة هذيك، روعه روعه. انا قالت لي عزوجي ما بغاتش تفكر، قالت لي نتوما مالين البحر ولا بحكمكم دشتينا. لهنا جيت في اخير تاع الفيديو، نقول لكم حبوباتي ما تنساونيش بال j'aime وبال partage وتعليق زوين كيما نتوما.